ماكو شخص ما انا يغلط. انا اعجبك، انا اي شيء اسوي غلط انا اقول انا غلطانه، انا ما ابد ما انكر، ابد ما انكر. تخيل انا البارحة طالعه الساعة بال4 مدري ب3:30 بالليل بالكورنيش، ما اقدر اطب من وقت، فطالعه فريق كاوسكي وسيارات من نوبيه يعني هيك زين. استوني عبرت، اكو واحد عنده لاند كروز ما شافني من بعيد، راح ورجع مرة ثانية، عبرت أنا. عكس علي، راد يطب بيه يدعمني. أنا بحياتي ما لعب لعبة مال أطفال، بحياتي ما طلعت ما تونست، أنا حلمي أنزل أتمشى بالكورنيش. مال البصرة. وما نزلتي؟ ما أقدر. ليش؟ ليش؟ عالم تستم، عالم تذب حكاية، وأنا بالعكس. ليش يعرفونك؟ يعرفونك بالبصرة، يعرفونك؟ تعرف عباس الركابي كان ولد، الولد الطيش. لا والله ما اعرف الصراحة. هذا اللي يصيح اريد ريزو ريزو وراه حمايات. بقى مشكلتي يعني حياتي كلها كرة قدم، يعني مو هيقد بالسوشيال ميديا وكذا. المهم كملي، المهم. يعني ممكن يعني تخيل انه اصيح اقول لهم تعبت.